السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أولاً، فهم الزكام والسعال. قبل أن نقوم باستكشاف العلاجات الطبيعية، دعونا نفهم الزكام والسعال بشكل أفضل. يعد الزكام عبارة عن عدوى فيروسية تصيب المسالك العلوية للجهاز التنفسي، تسببها الفيروسات المختلفة. يمكن أن يتسبب في أعراض مثل سيلان الأنف وألم الحلق واحتقان وسعال خفيف. ولكن لا تقلق، فالطبيعة الأم توفر لنا بعض العلاجات المذهلة للتخفيف. ثانياً، محلول العسل والليمون. العلاج الطبيعي الأول لدينا هو العسل والليمون الكلاسيكي. يشتهر العسل بخصائصه المهدئة، بينما يحتوي الليمون على فيتامين سي الذي يعزز الجهاز المناعي. امزج ملعقة كبيرة من العسل وعصير الليمون في كوب من الماء الدافئ واشرب هذا المحلول عدة مرات في اليوم. سيساعد في تخفيف السعال وتهدئة التهاب الحلق وتعزيز الطاقة الطبيعية. ثالثاً، الشاي العشبي. علاج آخر رائع للزكام والسعال هو الشاي العشبي. الأعشاب الرئيسية مثل البابونج والزنجبيل والنعناع تحتوي على خصائص مضادة للالتهابات ومضادة للميكروبات. قم بتحضير شاي عشبي ساخن واستنشق البخار، هذا يمكن أن يخفف الاحتقان ويسهل التنفس. كوب من الشاي العشبي، يفضل مع العسل الخام، قد يساعد أيضاً في تهدئة السعال وتعزيز الاسترخاء. رابعاً، استنشاق البخار. استنشاق البخار هو علاج مجرب من الزمن لأمراض الجهاز التنفسي. قم بغلي الماء في وعاء كبير وأضف بضع قطرات من الزيوت الأساسية مثل زيت الكافور أو زيت شجرة الشاي. ثم وضع وجهك فوق البخار واحتجز البخار بمنشفة واستنشق بعمق. يساعد البخار الساخن في تنظيف الاحتقان الأنفي وتقليل السعال، ويمنح شعوراً منعشاً. خامساً، زيوت الثوم والبصل المقوية للمناعة. الثوم والبصل ليستا مجرد مكونات موجودة في المطبخ، ولكنهما أيضاً مقويان ممتازان للمناعة. يحتوي هذان المكونان العطريان على خصائص مضادة للميكروبات يمكنها مساعدتنا في مكافحة العدوى. قم بتضمينهما بكميات وفيرة في وجباتك اليومية أو استهلك مزيجاً من الثوم المهروس والعسل الخام لفوائد إضافية. سادساً، الراحة والترطيب. جنباً إلى جنب مع هذه العلاجات الطبيعية، من الضروري أن نولي الراحة والترطيب الأهمية اللازمة. شرب السوائل الكافية مثل الماء والشاي العشبي والحساء السائل يساعد على الحفاظ على ترطيب الجسم وتخفيف البلغم وطرد السموم. الراحة الكافية تتيح لجسمك أن يشفى ويتعافى بشكل أسرع وتعزز العافية العامة.